الدقيقة الثالثة من أحداث الشوط الثاني. سيد جونسون سيد أسياد اللعب على طول فرصة كده ودربك. بسم الله الرحمن الرحيم. وعقب انتهاء مباراة نادينا نادي منوف مع نادي بلبيس والفوز بهدف مقابل لا شيء، سعدنا وشرفنا طبعا معنا رئيس نادي منوف كابتن احمد ابو السعود والمشرف العام على الكرة بنادي منوف، وايضا المدير الفني الكابتن محمد سعد. وفوز النهارده يعني بيأكد تواجده في المركز الثاني بعد النتائج الاخرى الاول. بنبارك لكم بالفوز النهارده. الله يبارك فيك يا احمد. الف الف مليون مبروك لكل جمهور منوف. الف الف مليون مبروك. الحمد لله. انا ببارك لعيبه رجاله رجاله رجاله. كابتن محمد يعني بسم الله ما شاء الله، ربنا يا رب يكملها بخير ان شاء الله باذن الله وبامر الله. الحمد لله اللعيبه النهارده رجاله جدا جدا جدا. كابتن محمد طول الاسبوع عندنا نواقص، يعني الناس اللي مش عارفه احنا عندنا 5 6 نواقص يعتبروا نص الفرقه. كابتن محمد قدر ان هو يعمل كل حاجه، هو يتكلم طبعا في الفنيات. فالحمد لله بقول للجمهور منوف الف الف مليون مبروك، وان شاء الله باذن الله تكون موسم صعود للممتاز ونرجع تاني للنادي منوف زي ما كان ان شاء الله باذن الله. والحمد لله. شكرا يا كابتن احمد. كابتن محمد سعد الف مليون مبروك الفوز النهارده. غيابات 5 غيابات مهمه، ركائز اساسيه للفريق، واصابه ايضا تكمله الفريق بلاعب مصاب جلال سمينه بحقنه قبل المباراه بنصف ساعه عشان يقدر يكمل العدد الموجود. الاول بنبارك لك الاول بفوزك خارج الديار و3 نقاط غاليين لنادي منوف ليرتفع رصيده للنقطه 23. الحمد لله الحمد لله. الف مبروك لجمهور منوف كله، الف مبروك للجهاز الفني ومجلس الاداره. اللي انا حاسس ان انا مش شغال في نادي، شغال في بيت والله العظيم بجد. نقعد نتجمع ناكل والولاد حتى بيتقبلوا اي حاجه. العمليه ان شاء الله شكلها كده ان شاء الله باذن الله باذن الله باذن الله. باذن الله. الغيابات النهارده ال5 غيابات طبعا اكيد على اي مدير فني تعمل له دربكه. انت اتعاملت مع المباراه ازاي وسيناريو المباراه من بدايه للنهايه؟ هو المشكله مش في الغيابات، المشكله في البدائل اللي عندك. انت عندك بدائل قليله، احنا بنتحرك في 13 14 لعيب، فلما يغيب منك 5 لعيبه الحمد لله رب العالمين جهزناهم نفسيا الاول، لان اللعيب لو مش مركز نفسي مش هيقدر يأدي. الحمد لله جهز نفسي، محاضرات كتير، تحفيظ في الملعب. الاسبوع اللي فات الحمد لله رب العالمين لغايه لما وقفنا على التشكيل الحمد لله رب العالمين كلهم رجاله، كلهم بيلعبوا روح كويسه وكلهم لعيبه كويسه. يعني انا لسه بقول لهم انا في المقاولين في لعيبه والله مش على مستوى، والله في لعيبه هنا ممكن تلعب في المقاولين وفي الدوري الممتاز مش عامه في المقاولين. فالعمليه كلها عايزه بس صبر وصنفره الدماغ. لو توعد جماهير منوف بقى اللي طبعا دعمك من الجماهير على البث المباشر بتدعم، وطبعا انت عارف عندنا مفيش مدرب راح مدرب جه، الناس دايما داعمه اللي موجود وبتدعمه وبتشكر اللي مش موجود. توعد جمهور منوف ايه طبعا من خلال تواجدك؟ هنجتهد على قد ما نقدر. اللعيبه النهارده بتقول هنموت في الملعب، فدي كلمه هنموت في الملعب دي حاجه كبيره جدا. اللعيبه رغم الامكانيات الضعيفه والله محسني ان هم بياخدوا كل حاجه، فده احساس كويس. ان شاء الله باذن الله حتى الرمق الاخير بننافس ان شاء الله وهنصعد ان شاء الله. حبيبي يا كابتن محمد ومليون مبروك طبعا كابتن احمد ابو السعود. في النهايه طبعا بقى النهارده والف شكر ليكم والشكر حلو طبعا المركز الاعلامي نادي منوف كابتن انور السيد اقسم بالله والشكر حلو علينا وانتوا نورتونا ونورنا لحد نهايه الدوري. شكرا لك كابتن. شكرا لك كابتن. ده كان لقاءنا مع الكابتن محمد سعد المدير الفني لنادي منوف، وايضا الكابتن احمد ابو السعود رئيس النادي والمشرف العام على الكوره النهارده. وفوز مهم لمنوف ليتواجد قبل نهايه الدور الاول في المركز الثاني باقتدار.